في شهر رمضان تعرف حقيقتك. أنت إذا تريد تعرف أنت منو بشهر رمضان، لأن بشهر رمضان ماكو شيطان. فإذا بقيت أنت على المعاصي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم فيك، أنت معناها واصل الطين مثل ما يقولون بحكايتنا العراقية الهامتك. وإذا أنت استقاميت في شهر رمضان وبديت تشوف اكو أمور سويتها قبل شهر رمضان مو حلوة، معناها أنت كنت تخضع لوسوسة الشيطان. فيقول له الأستاذ لتلميذه، يقول له بني في شهر رمضان لا شيطان، فقط نفسك، إذا استطاعت أن تغلبها فأنت من المؤمنين المتقين، وإذا ما قدرت نفسك ظلت نفسك تراودك فأنت لا سالفتك مثل ما يقولون، أي يعني كلش منتهية وصعبة.